Hi، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم السلسلة، ما بعرف شو اقول اسم البرنامج او شيء مثل هيك، رامز level الوحش. من فين رح تتفرجوا فيه بدون اعلانات وطبعا بدون تقطيع او اي شيء، وهو من website اسمه فجر شو. بس قبل هاد كله please لا تنسوا احبابي انه رمضان للعبادة وللاستغفار، للقرب من الله، okay؟ فلا تنسوا، it's okay تفرجوا، بس كمان لا تنسوا ربنا، okay؟ فخلينا اول شيء نقول استغفر الله، الحمد لله، لا اله الا الله، والله اكبر، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم اني بلغت. فهذا ال website I think website جديد، فيكم تجوا لهون في هاي ال section تبع رمضان 2026، رح تلاقوا كل، يعني مو كل المسلسلات، بس في كتير كبيرة من المسلسلات اللي عم تنعرض هلا. وطبعا رح تلاقوا السلسلة او البرنامج او ما بعرف شو رح اقول له، رامز level الوحش. فيكم تدخلوا هون رح تلاقوا كل شيء، المواسم والحلقات. طبعا هذا الموسم الاول لهذا البرنامج، فرح تلاقوا مثل هلا ما بنشوف مثلا 6 حلقات، لانه في مصر عندهم 6 ايام، لانه نحن هون ما عندنا 6 ايام، هذا خامس يوم رمضان. فانا يعني رح احكي لكم شوي على البرنامج، ما حبيت. By the way here كاتبين القصة. Okay، قال لك فكرة البرنامج مستوحاة من مسلسل Squid Game، يعني لو ما بتعرفوا شو القصة وشي، okay، مستوحاة من مسلسل Squid Game، حيث يجد الضيوف أنفسهم داخل تحديات مختلفة وخطيرة يديرها رامز جلال، اللي عن جد كرهته هاي المدة، دون معرفتهم بحقيقته إلى أن يكشف نفسه. لو رح أعطيكم رأيي أنا الصراحة في السنتين هدول الأخيرين صرت ما بحبه كتير لرامز، بس لو بتحبوا هيك شغلات okay رح يعجبكم، بس أنا الصراحة ما عجبني كتير. فبس أنا حبيت فرجيكم من فين بتقدروا تتفرجوا عليه، لأنه كتير من رفقاتي كمان كانوا بيبحثوا بس ما لقوا، فقلت okay في كتير ناس بدهم. لهون رح يخلص الفيديو تبعنا، بس لا تنسوا again أستغفر الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد، ولا تنسوا تدعوا لي، ويلا بحبكم، bye.